जीनतुल कुर्रा फखरुल कुर्रा अल कारी अल मुकरी फुरदान आदम साहिब। रहने ना कर इधर रहने अच्छा रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا
حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها حتى وقال لهم خزنتها سبحان الله سبحان الله. حتى وقال الحمد لله وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وأورثنا الأرض ونتبوأ من الجنة حيث فنعم أجر العاملين فنعم أجر العاملين وترى
من حول العرش يسبحون وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله وترى الملائكة حافين من حول العرش وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله رب العالمين. وأن